على الموعد تماما. ميريني، ما كنت عرفانة كيف مرقت هالليلة، ما كنت مصدقة امتى رح يجي الصبح. ما عم صدق. نانديني، انت رح ترجعي تزيني حياتي من اول وجديد. نانديني، انا شو بدي اكثر من هيك؟ متذكرة؟ انت امبارح على فكرة ضربتيني، بس هالشي ما همني بالمرة. بالحقيقة انت لما اتصلتي فيي بالليل وقلتي انه جاي على بالك تشوفيني، طار عقلي وجنيت من الفرحة وما كنت قدران اني صدق حالي بنوب. انا بس بدي اياكي تكوني معي، ما بدي شي تاني. أنا بحبك نانديني. بصراحة الموضوع إني أنا جاي أقول لك اللي ما قدرت أقوله امبارح. أنا كتير آسفة. شو قلتي؟ أنا كأني ما عم بسمع منيح. ممكن تسامحني؟ أنا آسفة. امبارح فكرت بالقصة، فكرت كتير بالقصة ولقيت إني أنا مستحيل أقدر وقفك. مشان هيك أنا لقيت إنه من الأحسن إني أقبل فيك أنت. شكراً كتير نانديني، أنا عن جد بتشكر كتير نانديني. نانديني بتعرفي شي؟ نانديني، سعادة الدنيا كلياتها أنا بدي أحطها تحت رجليكي. أي شيء أنت بدك إياه بتيجي بتطلبيه مني. أنت بتعرفي ما؟ بتعرفي إنه هذا اللي اسمه بريم ما فينه يدير باله عليكي مثلي أنا. أنت بحاجة لرجال يكون مثلي، رجال يقدر يحميكي ويساعدك ويدير باله عليكي كمان. ما؟ حياتي أنت بشو عم تفكري؟ إنك متزوجة؟ نانديني، أنا فيني أضحك على بريم وعلى سوناكشي بطريقة سهلة وبسيطة كتير.